Hi يا حلوين، كيفكن؟ عبالكن تربحوا هدية؟ بس نحن هيدا مش بينا. منو بيكن؟ شو اسمك؟ مي. مي؟ بدك تربحي هدية؟ طيب قولي لبابا بدك تنفذ التحدي ليقدر يطلع لي هدية. الساحة كلها لإلك. 1 2 عدوا 10. زعفيله زعفيله لبابا. يا عيني شو Small but mighty. شو بتحبي تقولي ل small but mighty؟ ميرسي. ميرسي. عنا مشتركين اثنين. يا عمر بدي اسألك، انت بتعرف شي تبرم القنينة بتجيبها واقفة؟ برافو برافو برافو، حتربحوا معنا هدايا. هيدي البازل لإلك، وهيدي المراية كتير حلوة لإلك بتزيني فيها اوضتك. خلي التيتا تحكي. حبيبة قلبي. هاي تيتا، كيفك؟ الحمد لله أنا منيحة. إن شاء الله انبسطتي بمشاركة أحفادك معنا. كثير. هيدي أجواءنا، أجواء small but mighty. لو بتشوفوا فرحة الأهل وفرحة الأولاد، عن جد عن جد نحن فرحتنا كثير كبيرة بالأولاد. في ولد عندي، نحن كنا عم ننهي، قل حبيبي شو شكله بده يشارك معنا. يلا اعمل لي 10، بتقدر؟ يلا 10. برافو. هدية لإلك يا كريم. حانهي مع كريم. هيدي أجواءنا كانت أكثر من رائعة، ومع small but mighty انتم الربحانين.